فنكوش، صلح الزمالك فنكوش، عبد الله جمعه يعتذر، احمد فتوح يعتذر، خالد الغندور قبل كده كان همشوه من القناه اعتذر. على ايه تعتذر؟ لا مالكش، ما يخصكش، المهم انك تعتذر وخلاص. لا عبد الله جمعه ولا احمد فتوح بياخدوا المنشطات، النهارده التحاليل بتقول ما بياخدوش. طب فين التحاليل؟ فين التحاليل حضرتك؟ انت حضرتك من يومين قلت احمد فتوح وعبد الله جمعه بياخدوا منشطات، النهارده حضرتك طلعت بتقول الاداري اللي قال الكلام دوت. طب انت حاسبت الاداري، المفروض تورينا ان ما بياخدوش منشطات. فين التحاليل حضرتك؟ طيب حتى لو ما عندهمش بترمي شماعتك على الاهلي ليه؟ بتقول روحوا حللوا للعيبه النادي الاهلي ليه؟ هو النادي الاهلي اللي افتعل المشكله دي؟ ولا حضرتك انت بقرار فردي او بقرار دون دراسه عملت المشكله دي في النادي مع ابناء نادي الزمالك؟ ليه بتخط الاهلي عقبه قدامك؟ ليه دايما مخلي الاهلي مرايتك؟ ليه ما تكونش حضرتك مرايه نفسك؟ ليه دايما كل حاجه ترميها على النادي الاهلي؟ النادي الاهلي عمر كابتن محمود الخطيب ما هيقول على ابنائه الكلام دوت، ولو عنده حد من بيعمل الكلام دوت مش هيخليه في النادي اصلا. لكن انت حضرتك تخطأ الخطأ وتروح تعلق الشماعه على النادي الاهلي. ما ينفعش الكلام دوت، لازم تكون في شفافيه من حضرتك. قلت بياخدوا منشطات والنهارده بتقول ما بياخدوش منشطات، يبقى الفاصل بيني وبينك التحاليل. فين التحاليل اللي اثبتت عدم اخذهم للمنشطات او التحاليل السلبيه اللي بتقول ما بياخدوش منشطات؟ النهارده لازم حضرتك تبين التحاليل، لازم، لانك انت حضرتك اللي قلت الكلام دوت، رئيس النادي مش اي حد. انت اللي بتقول انهم بياخدوا منشطات، احمد فتوح وعبد الله جمعه. طيب عبد الله جمعه اعتذر، احمد فتوح اعتذر، يبقى الناس دي اعتذرت على ايه؟ ما احنا لازم نفهم الناس دي اعتذرت على ايه. انما هتقول النهارده مفيش منشطات لعبد الله جمعه ولا احمد فتوح، لا، النهارده لازم هنقول لك فين التحاليل بتاعتهم. فلو انت بقى صادق في كلامك معانا او مع الجمهور، لازم التحاليل بتاعت عبد الله جمعه واحمد فتوح تظهر عشان خاطر يكون في شفافيه في كلامك، ما يكونش في قرار فردي، وهو ده اللي بتكلم عنه. ما يكونش في قرار فردي في نادي الزمالك، ما يكونش في قرار دون دراسه. انت بتعلق شماعتك على النادي الاهلي، ولكن النادي الاهلي بيعمل كل حاجه بسيستم صح، بسيستم مظبوط. النادي الاهلي زي ما قلت سابق ما بيعملش اي حاجه دون دراسه، ما فيش حاجه عنده يعملها بقرار فردي، كله قرار جماعي بعد دراسه كبيره من النادي الاهلي. حتى بيتخذ القرار عمره ما يقول على لعيبته بياخدوا منشطات، لان اصلا ما فيش الكلام ده في النادي الاهلي، ولو في النادي الاهلي بيمشوه على طول من النادي.